لأن التقوى محلها الصدر، وهذا الصدر أو هذا الصندوق الذي يحوي على أفضل شيء في جسم الإنسان، وهو الذي له السلطة في إخضاع الجسم، وهو الذي يأمره حيث يريد إذا كان بعيدا عن تسلط النفس. أما إذا كان النفس هي المتسلطة على القلب، وهذا القلب إما نائم صاحبه غافل على ذكر الله، أم هو تحت شهواته وتحت نفسه، إذن نقول إنه وللأسف في نوم سبات. كنت قلت كأن الإنسان